الموقع الرسمي لفضيلة الشيخ وليد بن راشد السعيدان حفظه الله يقدم. ومما يفرع عليها القاعدة أيضا، اختلف العلماء في المرأة الحامل إذا أفطرت خوفا على ولدها أو على ولدها ونفسها، هل تجب عليها الكفارة ولا ما تجب؟ على أقوال لأهل العلم رحمهم الله، والقول الأقرب هو ما كان ابن عباس وابن عمر يفتيان به، وهو وجوب الكفارة عليها فيما إذا أفطرت خوفا على نفسها وولدها أو خوفا على ولدها فقط. إذا أفطرت خوفا على ولدها فيجب عليها الكفارة، والدليل على ترتيب الكفارة في ذمتها هو فتيا الصحابة كابن عباس وابن عمر رضي الله عنهما. وكذلك وأما إذا أفطرت خوفا على نفسها فلها ذلك، لأنها حينئذ تكون مريضة، والمريض يفطر بلا كفارة. وكذلك إذا أفطرت خوفا على نفسها وولدها، إن أخرجت الكفارة في هالحالة المتوسطة فهو الأفضل. ولكن أما إذا أفطرت خوفا على ولدها فقط لا على نفسها، فهنا تقضي وتطعم عن كل يوم مسكينا. والعلماء يفتون به كسماحة والدنا وغيرهم من أهل العلم رحمهم الله وغفر لهم وجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. هذا حق العلماء علينا.